ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتاب يوم نطوي السماء كطي السجل للكتاب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. إن في هذا